السلام عليكم، ازيكم حبيباتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بصحه وبعافيه. النهارده ان شاء الله هعمل لكم البغاشه، وهعمل لكم ان شاء الله الفطير المشلتت. فتعالوا معانا نشوف الطريقه، ويا رب تكون سهله عليكم وتعرفوا تعملوها، وتقولوا لي رايكم ايه في التعليقات. وتعالوا نشوف الفيديو. اهو كده يا حبايبي، حبيت الفه معاكم عشان تكونوا عارفين اللي هو دوت. او لو عندك حيطه نظيفه ممكن برضو هتلفيه كده اهو، وتسيبيها ترتاح شويه في التلاجة. دي طريقه كده، دي طريقه برضو للي ايه، اللي عاوز يسهل على نفسه. وفي طريقه تانية هوريها لكم برضو. انا هغطيه كده بالاسترتش عشان برضو ما ينشفش، مش ينشف وشه، ما ينشفش. احطه بقى في التلاجة واسيبه، احطه في التلاجة وارجع لكم تاني. كده حبايبي باقي العجينه التانية ماشي. هوريكم دلوقتي هعمل بها ايه. طبعا هقطعها كده على حسب، اهم حاجه يكون القطع يعني ايه، على قد ما تقدري متساويه، يعني 4 5 زي ما انتي عاوزه. هحاول ان انا ايه، هلمها كده، يعني السره دي كده هلمها كده اهو، كده اهو، والسره دي كده تبقى لتحت ماشي، تبقى كده زي ما انتي شايفه. يا رب تكون الكاميرا جايباها اهو. وابتدي ان انا اعينها، خليكي معايا اهو كده. هعملها كده اهو، المها كده. دي ممكن اللي انا هعملها فطير ساده، واحطها كده اهي كده كده اهي. الفطير لازم السمن اهم حاجه، والزيت او سمن بس زي ما انتي عاوزه اهي كده. تبقى السطح بتاعها املس. وهعمل كده، هعمل كل سطح بتاعها كده بالزيت والسمن. واجي على اول واحده حطيتها اجيبها كده وافردها. احاول ان انا ارق على قد ما اقدر، اقص ايدي سمن وارق. زمان تخشي من الوسط كده بصوابعك على بره، على الاطراف. واهم حاجه في الفطيره يا حبايبي الساده بالذات، ان هي تكون الاطراف بتاعتها تكون رقيقه، ما تكونش تخينه. وبعدين حتى لو اتقطعت منك ولا حاجه مفيش اي مشكله، عادي جدا، هتتلم معاكي بعد كده لما نيجي نلمها. الحركه دي كده عشان ندخل فيها هواء، مفيش مشاكل. لو اتقطعت قلنا عادي خالص. وعلى قد ما تقدري افرديها. على قد ما تقدري قلنا اهو كده. اهم حاجه الاطراف بتاعتها زي ما انا قلت لكم يا حبايبي، لازم تكون الاطراف بتاعتها لازم تكون ايه، رقيقه. طيب اهو يا حبايبي كده. هبدا ان انا بقى الم الاطراف اهو كده يا حبايبي. حاول ان انا ارقها زي ما انتم شايفين على قد ما نقدر. كل ما تسيبي العجينه ترتاح شويه كل ما يبقى افضل ان انت تشتغلي بيها، وهتعرفي تشتغلي بيها، وتبقى سهله جدا عليكي ان انت تشتغلي بيها. اهم حاجه قلت لكم وهقول لكم تاني وتالت، اهم حاجه ان انا ارقق الاطراف. اهم حاجه عندي الاطراف، عشان لما الفطيره تيجي تستوي ما تكونش الاطراف بتاعتها ناشفه او تخينه. ولازم تبقى شايفه كده، شايفه ايدي كده زي ما انت شايفه كده، تكوني شايفه ايدك من العجينه.
طبعا هبدأ ألم العجين زي ما انتي شايفة كده. لو انتي مش هتعرفي تعملي الطريقة دي، هتعملي حبيبتي الطريقة اللي انا وريتها لك اللي هي زي الرول اهي. بس دي او دي سهلة ان شاء الله عليكم يعني. اهي كده بلمها زي بالظبط السره كده اهي، بتبقى كده ماشي. هعينها طبعا، احطها كده عشان تهدى شويه، وامسك التانية وابدا ان انا برضو افردها اهي. يا رب بس تكونوا شايفيني كده. اضغط عليها كده من جوه لبره، مش محتاجه نشابه ولا محتاجه اي حاجه اهي كده زي ما انت شايفه. وطبعا اهم حاجه عندي اللي هي نظافه المكان اللي انت بتشتغلي فيه، اللي هو ازاي بقى ان انت يا حبيبه قلبي تكوني معقمه الرخامه او الترابيزه اللي انت هتشتغلي عليها وغسلاها. انا طبعا غسلاها ديت بالخل والليمون، واكتر حاجه معقمه واكتر حاجه طبيعيه، فعشان خاطر تفردي عليها وتشتغلي عليها براحتك وانت مطمنه زي ما انتم شايفين كده حبايبي. معلش هو الفطير بس يعني غلبته كتير بس شويه ان انت تفردي وانت تعملي، بس صدقوني والله ما باخدش اي حاجه خالص اهو. ابداي ان انت بقى ترققي كده بالراحه على قد ما تقدري، وقلت لكم حتى لو اتقطعت منك مفيش اي مشكله، المهم ان انت ترققي على قد ما تقدري. دخلي فيها الهواء كده. ان شاء الله هعمل معاكم برضو العيش واوريكم ازاي طريقته، الطريقه البيتي، وهنعمل مع بعض الفينو او الصامولي زي ما بتحبوا تسموه، والخبز اللي هو العيش. يعني المصريين بيقولوا على الخبز عيش، وفي بعض اخواتنا العرب بيقولوا عليه خبز، فعشان يبقى كل واحد بيتفرج عليا يبقى عارف انا بعمل ايه وبتكلم على ايه. دي طريقه الايه زي ما احنا قلنا الفطير المشلتت، عشان كل سنه وانتم طيبين، عشان شم النسيم خلاص ان شاء الله قرب، وهنعمل مع بعض البيض طبعا هنلونه سوا ونفرح عيالنا. انا قبل كده عملت معاكم الفسيخ وعملت معاكم قبل كده السردين، فعلشان اللي ما شافوش يبقى يرجع ليه ويعملوا، بس مش هيلحق يعمل الفسيخ ممكن يلحق يعمل السردين، لان السردين ما بياخدش اي حاجه غير هما 5 ايام بس، لكن الفسيخ هو اللي بياخد وقت. يعني ممكن تاكليه بقى بعد شم النسيم ان شاء الله على خير. طبعا انا عارفه ان في ستات بيوت طبعا اشطر مني بكتير وما شاء الله عليهم بيعرفوا يعملوا حاجات احسن مني 100 مره، بس طبعا كلنا شطار، بس انا بعمل للي حبايبي مش عارفين الطريقه او خايفين يعملوا يجربوا، فانا بقول لهم لا ما تخافيش يا حبيبتي جربي واعملي، بالعكس انت هتفرحي لما تلاقي نفسك عامله حاجه كويسه لبيتك ولاولادك. اهو يا حبيبتي قلنا اهم حاجه في الفطير السمن او الزيت اللي انت هتستعمليه، بس طبعا السمن مع الزيت افضل بكتير بكتير. كل ما طبقاتها بتزيد كل ما تبقى مورقه اكتر وتبقى احلى في التوريقه. كده حبايبي هلمها برضو تاني كده اهي، واسيبها ترتاح. عملتها زي سره اهي عشان لما اجي افردها في الصينيه هسيبها ترتاح يا حبايبي، وبعد كده ايه ارجع ليها تاني. انا هسيبها دي ترتاح على بال ما اجيب اللي هي الرول اللي انا كنت عملته معاكم وايه واعملها. طبعا انا دي لازم تتغطى زي ما انتم شايفين كده، لازم تتغطى ماشي. انا عملت واحده كبيره حطيت في قلبها واحده
وعملت الاتنين الصغار دول عشان حبيت اوريكم اكتر من طريقه. فانا هسيب دي ترتاح شويه عشان تفرد معايا وتاخد راحتها، وهجيب الرول اللي انا عملته علشان يا حبايبي ايه ان هو ان شاء الله اعمله معاكم دلوقتي. خليكم معايا. انا هنا يا حبايبي كده زي ما انتم شايفين بغطيها بالرول اللي هو الستريتش البلاستيك علشان ما برضه ما تنشفش، واحطها في التلاجة ترتاح شويه، واجيب اللي هو الرول اللي انا مقطعاه عاملاه زي الاسطوانه. بس انا حبيت بس ايه اوريكم الخطوه دي، انت تغطيها كده وتسيبيها بقى ترتاح. هجيب الرول وارجع لكم تاني. كده يا حبايبي انا جبت اللي هو الفطير اللي انا مقطعاه زي الرول اهو، كنت حاطاه في التلاجة. هطلع واحده واحده وهغطي الباقي معاكم اهو زي ما انتم شايفين كده. انا بس بحاول ان انا ايه اقرب الكاميرا عليا شويه عشان تشوفوها. كده يا حبايبي اوضح متهيألي يعني. هجيب السمن هنا قريبه مني. انا طبعا مولعه الفرن دلوقتي عشان يبقى سخن، لان لازم الفرن يبقى سخن على قد ما تقدري. هعملها برضو نفس الطريقه، احاول ارق بقى على قد ما اقدر. دي هعملها كده مربعات، هعملها زي البوغاش عشان هحشيها. بسم الله الرحمن الرحيم. كده يا حبايبي اتمنى طبعا ان انتوا تكونوا شايفينها. الفيديو ده لو لقيته طويل انا ممكن انزله لكم على جزئين يا حبايبي، معلش سامحوني. فهيبقى ممكن يبقى جزئين على فيديوهين يعني عشان ما اطولش عليكم. على قد ما تقدري رقي، انا قلت لك اهو على قد ما تقدري ترقي علشان يطلع معاكي حلو. وطبعا ما فيش احلى من الفطير اللي انت تعمليه بايدك وضامنه نظافته وضامنه ايه الحاجه اللي انت عاملاها. انا طبعا هلم دوله كده وبعد كده احط الحشوه بقى في النص اهي كده. ومعايا شويه مكسرات عليها، ممكن تعمليها من غير مكسرات، شويه سوداني شويه زبيب زي ما انت عاوزه. هعمل كده اهي كده اهو. احاول ان انا المها واظبطها من الجناب كده زي ما انت شايفه بالطريقه دي، تبقى مربعه كده واحطها في الايه في الصينيه. طبعا الصينيه تكون انا دهناها فمفيش مشكله، او لو ما دهنتهاش هي اصلا تحتيها ايه، هي اصلا حبايبي تحتيها هي عليها الفطيره، والفطيره اصلا كلها سمن وزيت. اهو زي ما انتم شايفين. هعمل واحده تانية قدامكم. اهو كده يا حبايبي. خدوا بالكم ان احنا في الاول فردناها وبعد كده عملناها زي رول وقطعناها، يعني هي من جوه اصلا فيها كمان سمنه عشان تكونوا يعني هيبقى فيها طبقات كتير. على قد ما تقدري رقي كده اهو. بنفس الوقت برضو بدخل فيها الهواء. واهم حاجه عندي الاطراف طبعا. اروح جايبه هنا كده، احط كميه هنا كده في النص، احط شويه مكسرات عليها. دي طبعا لما بتطلع يا حبايبي دي الحلو،
لما تطلع ممكن تحطي عليها سكر بودره وممكن تحطي عليها عسل نحل زي ما انت عاوزه يعني. اهي كده اهو. هقلبها كده واعمل تك عليها كده عشان افرد الحشوه كلها فيها. انا فردتهاش الاول، قلت هعملها كده عشان تتفرد عشان الحشوه ما تطلعش منها. اهو كده زي ما انتم شايفين. هحطها زي الظرف كده، طبقتها زي الظرف وحطيتها في الصينيه. اللي بعديها تفردي على قد ما تقدري، ولا محتاجه نشابه ولا محتاجه اي حاجه. ممكن تعمليها كده برضو. تيجي على الاطراف وتفرديها كده زي ما انت شايفه كده. واهم حاجه لما تلاقي العجين معاكي ما بيفردش تسيبيه يرتاح، مش يخمر. لا احنا بنسيبه 10 دقايق ربع ساعه بس ترتاحي العجينه، وبعد كده حابه ترجعي لها تاني. العرق ده طبعا اللي فيها دوت ده مش عرق، ده طبقات اللي انا كنت عاملاها لما كنت عاملاها رول. ماشي يا حبايبي، عشان ما تقولوش ان ده عرق، ده طبقات فيها برده من جوه زي الرول. انا بكرر معاكم الخطوات علشان حبيبتي اللي مخدتش بالها تاخد بالها. اهو هرجع اعمل دي كده، احط سمن واعمل دي كده. السمن يا حبايبي بتخليها تورق على قد ما تقدري اهو. وبعدين ابطط عليها كده عشان افرد الحشوه جواها، عشان الحشوه متبقاش في حته وحته لا. وبعدين اشيلها زي الظرف كده واحطها فين في الصينيه. هخلص باقي الكميه يا حبايبي عشان ما اطولش عليكم وبعدين ارجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي احنا دلوقتي كده سيبناها ترتاح اهو. فانا هبدا ان انا احط كده ادهن كده الصينيه اللي هعمل فيها واحط الفطيره. هبدا بالفطيره اللي هي الكبيره الاول. واعص ايديا كده سمن زي ما انتم شايفين كده، اللي هي الفطيره الساده دي دلوقتي اللي احنا بنعملها، لحد ما تملى الصينيه زي ما انا عاوزه. طبعا دي مش هخاف اضغط عليها ولا حاجه لان هي مش محتاجه، مش فيها حشوه يعني ولا اي حاجه. قلت لكم حبايبي هنولع الفرن على درجه حراره 200 يعني ماشي، درجه حراره 200 وبياخد له حوالي يعني حاجات بسيطه يا دوبك بس يتحمر من تحت. اهم حاجه يكون الفرن اللي هيخش يكون فرن حامي سخن يعني، عشان خاطر الفطير بيحب الفرن السخن. يتحمر من تحت وبعد كده اشوف وشها، لو مش بتحمر بحمر وشها. عاوزه تعمليها اكبر من كده على حسب المقاس اللي انت عاوزاه. ماشي يا حبيبتي اهو فردتها كده في الصينيه زي ما انتم شايفين. فهسويها في الفرن وبعدين ارجع لكم اوريكم شكل الفطير بعد ما يستوي. خليكم معانا اهو يا حبايبي. كده الفطيره انا فردته اهو زي ما انتم شايفين في الصينيه زي كده كبيره شويه. لو عاوزه فيه اكبر من كده ممكن تعمليها اكبر من كده مفيش مشكله. وهنا برده فردته اهو، وهنا برده فردته كده. ما لقيتش عندي واحده على قد الفطيره دي حطيتها في المربعه فمفيش مشكله. حطها طبعا في الفرن. انا بسوي دلوقتي البغاشه ولما تخلص البغاشه بسوي دوت هو كمان. فلما يطلع هوريهولكم. حبايبي حبيت بس اقول لكم ان اول ما بيطلع لازم يكون معاكي بخاخ ميه تبخي شويه عشان يبقى طري وفي نفس الوقت برده مقرمشه وجميله. ولو انت عاوزاه طري قوي غطيه زي دوت، غطيه على طول، او ده مقرمش شويه زي كده يبقى انت تسيبيه ينشف شويه.
فبألف هنا. طبعا دول اللي بيعملوا دايت واللي بيعملوا رجيم طبعا ما ينفعش خالص ان هم ياكلوا فطير او اليوم الفري بتاعهم بقى. ماشي يا حبايبي. كده اهو يا حبايبي الفطير اهو انا عملته، الاتنين الصغيرين اللي انا عملتهم. طبعا عاوزه اوريكم حاجه حبايبي هنا. طبعا عشان الفرن بقى كان سخن جدا والجناب كمان كنت مولعه الاتنين، فطبعا طلع اهو زي ما انتم شايفين. ولازم طبعا اول ما يطلع ترشيه بشويه ميه بسيطه عشان يبقى طري. واهو شوفوا حبايبي التوريقه بتاعته مورق اهو جميل جدا زي اللي بتشتريه من بره واحسن. فاتمنى ان هو يعجبكم وينال اعجابكم، وما تنسوش تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب واشتراك في قناه مطبخ ام كريم كوكي. وبألف هنا.